زي ما بنقول دايما خصوصيه العيان عندنا من الحاجات المهمه جدا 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 في شغلنا. احنا معانا طبعا الانسه نقط عامله عمليه حاجز انفي، ودلوقتي بنشيل لها الدعامه. هي قالت انا عايزه اتكلم وعايزه اقول بس من غير ما وشي يبان. ماشي، هنشيل لها الدعامه دلوقتي. ايه رايك كده؟ احنا خلصنا الدعامه خلاص. خدي نفس وقولي لي اخبارك ايه. ها، الاول الدعامه وجعتك واحنا بنشيلها؟ لا لا، مش خالص. كنت خايفه واحنا بنشيلها؟ كنت خايفة في الأول قبل ما أشوفها. قبل ما تشيليها حد قال لك ان شيل الدعامه شيل الفتيل كان لا. صعب؟ لا، أنا كنت بتفرج على الفيديوهات بتاعتك، وكله كان بيقول اطمنتي. وايه اخبارك ايه دلوقتي بعد ما شلنا؟ هو أنا أصلا عندي برد بس. كويس. بعد كده حاساها مسلوكة شويه. كانت سالكه ولا مسدوده؟ لا، سالكة. سالكه. الأول كانت مقفوله خالص. الدعامه وجعتك؟ لا لا بس خالص. مش عايز اكتر من كده. الحمد لله على السلامه. بس الحمد لله على السلامه.